حياتنا كاينين ناس واخا ما كنشوفوهمش كل يوم كنلقاوهم في جنبنا في الوقت الصعيب. هذه هي العشرة، علاقة قوية مبنية على الثقة، السخاوة والوقفة مع بعضياتنا. اليوم فريق ماجيكس بمناسبة 20 عام ديال العشرة معاكم خرج للشارع المغربي في تجربة اجتماعية، واختار ناس باش نديروا معاهم هاد التجربة ونقربوا أكثر من هاد العشرة اللي بين المغاربة. بقاو معنا، المفاجأة غادية تكون كبيرة. السلام عليكم لاله. السلام. شاركي معنا بواحد التجربة اجتماعية. ديالاش؟ واحد التجربة اجتماعية زوينة غادي تعجبك. اجي تفضلي معايا هنايا نحيدوا على البرد. العشرة test هي تجربة اجتماعية كنختبروا فيها العشرة ما بين المغاربة، وإلا نجحتي فيها راك ما غاديش تمشي بيديك خاوي. متفقة ولا لا؟ متفقة. مرحبا. شنو سميتك لاله؟ عايشة. عايشة، بغينا نتعرفوا عليك أكثر. كنسكن في قصبة الأمين، القصبة الثانية. عندي 3 ديال الدراري. ما شاء الله. جوج بنية وجوج وليدات، واحد عندي معاق، وليد الآخر معاق. الله يجيب. عنده دركا 28 سنة. والوليد الكبير مجوج. واش عندك شي ناس كتعرفيهم عشرة قديمة، الصديقة ديالك اللي حاطة عليها الراس؟ وعندي الجيران ديالي، عندي جيراني الله عمرها دار، وحده الله يرحمها ماتت وحده باقية، زعما الله عمرها دار، نخرج نخلي عندهم السارو ديال الدار، نقدر زعما فيهم الثقة بزاف. انتم نتوما كتعرفوا بعضياتكم؟ دابا راه 13 سنة. 13 سنة. باش سكنت. لاله عيشه، الشتا كتصب، اجي نتخبى. انا بغيتك تعاود لي على العشرة اللي عندك مع هاد السيدة هادي جارتك. واش نقول لك، خدمت انا وياها وكنا في الخدمة، ومنين نتخاصموا معاها الناس قالت لهم السيدة هادي جارتي ما نفرطش فيها، انا غنخرج من الخدمة وجارتي ما نتفرقش عليها. خرجت على قبلك. خرجت على قبلي، قالت لهم انا نقدر نتفرق معاكم وخدمه غنلقاها، ولكن هاد الجاره ما نلقاش بحالها. غتصلي بهاد السيدة جارتك وغادي تقولي ليها راه جايين عندك شي ناس من شي بلاصة بعيدة، واش تقدر هي تحل لهم الباب ديال دارها، تستقبلهم ويرتاحوا عندها بين ما جيتي. الو. الو فاطمة. معانا. السلام، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ شوفي فاطمة، انا اختي راه خرجت، عندي واحد الغرض بغيت نمشي نقضي مهم، سمعتيني؟ كتسمعي؟ وجايين عندي شي ناس دابا وبغيتك غتحلي ليهم الباب، تخليهم وغديري لهم كويس ديال اتاي على ما نجي، ما عرفتش امتى غادي نجي. صافي؟ صافي واخا. يلا الله يسهلها عليك. جارتك برهنات على ان العشرة ديالتكم قوية وانك تقدري تعولي عليها، فنديروا لها مفاجاة. مرحبا بكم، شكرا. بعد ما نجحات فاطمة في الاختبار مشينا نيشان عندها باش نفاجئوها. السلام عليكم. اضواء الكاميرا والطاقم التقني خلاو فاطمة ترتبك. خدينا الوقت باش نشرحوا ليها باللي غادي تحل بابها غير للخير. قلت انا خفت تكون شي حاجة. لا ما تخاف من حتى شي حاجة. دايرة فاطمة لاباس عليك؟ ماشي العائلة ديال عايشه اللي جاو ياك، جاتك العائلة ديال ماجيكس ياك. اجي قربي حدايا هنايا. ماجيكس قررات انها تختبر العشرة ديال المغاربة. نتوما بينتوا على العشرة الزوينة والنقيه اللي بيناتكم، هذاك الشيء علاش نخليكم تكتشفوا الجائزة ديالكم ان شاء الله. بسم الله. تفضلي تفضلي، ولكن خاصكم تحلوهم قدامنا باش نشوفوا تشوفوا شنو فيها لداخل. يا الله يا الله يا الله، حلي عمرة ما عرفتش يمكن عمرة هذه. يا الله. مبروك عليكم. بصح هادشي بصح ربحتي عمره انت وجارتك بجوج. جارتك ربحاتك عمره وانت ربحتيها عمره. شكرا شكرا. شكرا لكم بزاف، شكرا الفريق، شكرا ماجيكس. الله يخليهم ديما هكا ويخليهم ديما يفرحوا بنادم ويعطيهم اللي بغاو. فين ما داروا يديهم حتى نتوما، فين ما درتو يديكم تيسروا، نتوما اللي جيتو تيسروا. شكرا بزاف ماجيكس، شكرا بزاف بزاف. شرفينا سي محمد. مبروك عليكم، مبروك عليكم، مبروك عليكم انتم. شكرا. كيف ما عهدناكم سخاوت ماجيكس ما غاديهاش تحبس هنا. في الساشيات ديال ماجيكس تقدروا تلقاو حتى نتوما الرباح، عمره ولا مجوهرات ديال الذهب. نشوفكم في الحلقة الجاية مع test جديد وعشرة نقية.